انظر، كلب صغير يقف أمام المرآة، يرى انعكاسه في المرآة فيتعجب، يظن أنه كلب آخر أو عدو جديد، فينبح وينبح، صوته يملأ الغرفة، ثم يقرب أنفه إلى المرآة ويهزهز ذيله، يهاجم الانعكاس بشجاعة، ولكنه لا ينتصر، يرجع خلفا ثم يقفز مرة أخرى كأنه فارس كبير، وصاحبه يضحك بشدة ويقول: هذا أنت، هذا أنت. العبرة: أحيانا نحارب ظلالنا، ولكن الحقيقة أسهل وأجمل.